ان معبد حتشبسوت من اقوى واشهر المعابد المصريه على الاطلاق، وده لعده اسباب. اول سبب انه المعبد الوحيد لملكه، فاول سيده تحكم عرش مصر واخر سيده في العهد القديم هي حتشبسوت، فاول سيده في تاريخها تحكم عرش مصر، فالمعبد الوحيد في الجمهوريه لسيده. الى جانب ثاني حاجه ان تاني حاجة ان الطراز التقليدي للمعابد المصرية دايما بيبقى صرح كبير منقسم لبرجين وبوابة ضخمة في النص. لا، هنا المعبد مختلف تماما، مبني على هيئة 3 مسطحات او 3 مدرجات. غير كده ان حتشبسوت طبعا الهدف من بناء المعبد اثبات شرعيتها في الحكم، لان كان من القوانين المصرية ان من يتولى عرش مصر لابد ان يكون مصري ابا عن جد ومن سلالة ملكية، ولا يجوز للسيدات تولي عرش البلاد. هنعرف بس حتشبسوت بعد كده تولت عرش البلاد ازاي. بنت المعبد ده عشان تثبت شرعيتها في عرش مصر واحقيتها ان هي تتولى العرش. فالى جانب انه بنته لابوها امون، اختارت الاله امون الاله المعبود واطول اله عبد في مصر القديمه حوالي 2000 عام من الزمان، اختارته عشان يكون ابوها. ثالث حاجه ان بنت المعبد لتخليد ذكراها. معابد البر الغربي كلها بتبقى لاقامه الطقوس والشعائر الجنائزيه وتخليد الذكرى. تخليد الذكرى بمعنى انه الملك او الملكه بينقش كل كتاباته وكل حاجاته الكويسه اللي عملها في الحياه الدنيا، بحيث ان لما روحه تيجي في العالم الاخر تزور معبده تتذكر ايه الحاجات الكويسه اللي عملها. لكن المعبد للاسف عانى من مشكلتين ضخام جدا اثروا عليه بشكل رهيب جدا. المشكله الاولى هي مشكله النزاع الاسري، والمشكله الثانيه هي مشكله النزاع الديني. نبدا بالنزاع الاسري ونعرف ازاي حتشبسوت تولت عرش مصر. اولا زي ما قلنا ان اللي تولى عرش مصر يكون مصري ابا عن جد. بدايه الاسره دي اساسا هو الملك احمس، الدوله الحديثه، طارد الهكسوس، كان امير من امراء طيبه، والبلد كانت محتله من الهكسوس، فنجح ان هو يكون جيش وانتصر على الهكسوس وقضى عليهم نهائيا، ولم تظهر لهم اي بادره الى الان. من هذا التاريخ اصبح أحمس هو الملك الفعلي للبلاد، وطيبة أو الأقصر أصبحت هي العاصمة السياسية الأولى للبلاد والعاصمة الدينية الأولى لأكثر برضو من 2000 سنة من الزمان. بعد أحمس تولى ابنه أمنحتب الأول. من عهد أمنحتب الأول بقى بدأت مشكلة النزاع الأسري، لما أمنحتب الأول ده خلف من زوجته الملكية بنت وما خلفش أولاد إلا ولد من زوجة ثانوية أو جارية من الجواري أطلق عليه اسم تحتمس الأول. فجه لما الأب مات، تحتمس الأول ده ما تنطبقش عليه الشروط عشان يتولى عرش مصر، فبالتالي كان لابد ان تحتمس الثالث وصلوا لان هو لابد ان يتزوج من اخته اللي هي شرعيه اساسا وبنت الملك والملكه عشان يبقى شرعي في عرش مصر. زواج الاخوات ده في الوقت ده كان مباح حفاظا على الدم الملكي. تزوج تحتمس الثاني الاول من اخته واصبح هو الملك الفعلي للبلاد والشرعي، وبالتالي تكررت المشكله للمره الثانيه لما انجب منها بنت اسمها حتشبسوت. فانجب برضو ابنه اللي اخذ اسم تحتمس الثاني من احدى المحظيات، فاصبح الابن برضو لابد ان يتزوج من اخته اللي هي حتشبسوت عشان يبقى شرعي في عرش مصر. لكن حتشبسوت كانت ذات شخصيه طاغيه وجباره، وكان عندها قناعه كامله ان هي لابد ان تتولى عرش مصر، ولكن القوانين بتمنعها. قبلت على مضض الزواج من تحتمس الثاني واصبح هو الملك الفعلي للبلاد، ولكن كصوره فقط، كواجهه فقط ان ده الملك،
وهي اللي كانت بتدير شؤون الحكم وكل حاجه، لان شخصيتها كانت طاغيه جدا عليه وهو كانت شخصيته اقل منها، فهي كانت بتدير شؤون الحكم لحد برضه ما شاءت القدره الالهيه ان المشكله تتكرر للمره الثالثه ويخلف منها بنتين، وابنه اللي اخذ اسم تحتمس الثالث من احدى المحظيات. لكن لما الاب مات تحتمس الثالث كان سنه 9 سنين، فاصبحت هناك حيره كبيره ازاي الطفل هيتولى عرش مصر وما هوش شرعي، لابد ان يتزوج من اخته وفي نفس الوقت صغير. فلجأوا لايه؟ قالوا ان حتشبسوت تبقى وصيه عليه لحد ما يبلغ سن ال 16 سنه ويتزوج احدى بناتها ويصبح شرعي. عمته ومرات ابوه متجوز اخته، وهو ابن تحتمس الثاني من واحده من المحظيات، فحتشبسوت عمته ومرات ابوه فاصبحت وصيه عليه. ودي كانت الفرصه الذهبيه لحتشبسوت. بنى المعبد ده، اشتركت معاه لمده 2 في الحكم، كانت بترسم نفسها في النقوش والكتابات بحجم كبير قوي وهو بحجم صغير جنب رجلها. بعد 2 ادعت ان هو مريض واصيب بالجنون وحبسته في القصر الملكي واستولت على العرش بمساعدة كهنة آمون، لان هي ما هياش شرعية كسيدة ان هي تتولى عرش مصر. كهنة الاله آمون عملوا لها ما يعرف بالولادة الالهية، بمعنى انهم زي ما طبعا بيحصل رجال الدين اللي بيقولوا عليه الشعب بيمشي عليه، فروجوا قصة ان الاله آمون تزوج من امها وحل محل ابوها وانجبها هي، فطبقا للروايه دي فهي بنت اله فيحق لها تولي عرش مصر. حكمت مصر بعد ما زاحت تحتمس الثالث من طريقها وحبسته، حكمت مصر حوالي 15 سنه بالاضافه لسنتين مشتركين، يبقى 17 سنه مجموع حكمها. تاريخيا التاريخ بيشهد ان ازهى واجمل واروع فترات الشعب المصري قضاها في سلام وامن كامل هي فتره حتشبسوت. مفيش حروب، مفيش مشاكل، مفيش اي حاجه، البلد في رخاء كامل. لكن كان هناك اتباع لتحتمس الثالث لم يقتنعوا بقصه الولاده الالهيه، لكن حتشبسوت كانت قبضتها شديده على البلاد، فما ادتهمش الفرصه ان هم يحاولوا يسيطروا او يروجوا لكده، وظلوا مكبوتين الى ان خدمتهم الظروف واستطاعوا التخلص من حتشبسوت. الظروف دي خدمتهم ازاي؟ ان حتشبسوت طلبت من كبير المهندسين في ذلك الوقت واسمه سنموت ان هو يبني لها معبد لتخليد ذكرها في البر الغربي. بعد تفكير عميق اهتدى ان هو استوحى فكرة بناء المعبد من بقايا واطلال مقبرة قديمة اللي هي على الشمال خالص، مقبرة منتحتب من الاسرة ال11 دولة وسطى. بعدها بحوالي اكثر من 400 سنة اهتدى واخذ فكرة البناء منه وبنى المعبد على هيئة 3 مسطحات او مدرجات. سنموت ده غير كده كان مقرب جدا من الملكة وكان مربي بناتها، يعني هو اللي بيعلمهم اصول الكتابه المصريه القديمه والديانه المصريه القديمه. مع الوقت وبمرور الوقت العلاقه ما بين حتشبسوت وسنموت اصبحت علاقه حميمه للغايه، وده ادى الى غضب كامن وغضب شديد في نفس الشعب. ازاي الملكه تعمل كده؟ خاصه ان سنموت انطلقت ايده في البلاد وهو كان صاحب الكلمه العليا وكان بيعامل الشعب معامله سيئه. ده ادى الى ان اتباع تحتمس الثالث بداوا يزيدوا ويكتروا لحد ما جه سنموت نفسه بقى وقع في الغلطه الكبيره ان هو حفر مقبرته. حفر المقبره فين؟ في الجزء الحفره اللي ورا دي، الحفره اللي ورا دي وجايه تحت الارض لحد اول سور المعبد. داخل المقبره بتاعته نقش قصته كامله مع حتشبسوت كتابه ورسم، وده ادى الى غضب الملكه ودبرت مكيده لقتله، وامرت بعض الخدم ان هم يضعوا له السم في الاكل وقضت عليه وردمت المقبره وظنت ان هي ارتاحت منه،
لكن في الوقت ده اتباع تحتمس الثالث كانوا نجحوا ان هم يخلصوه من قيوده، وطبعا كان وصل لسن 26 سنه، 9 سنين في البدايه و17 سنه هي واخده الحكم منه، وصل لسن 26 سنه. في راي بقى بيقول ايه؟ ان هو قتل حتشبسوت وقطع جثتها ل 42 جزء بعدد اقاليم مصر. مصر كانت 42 اقليم، ووضع كل جزء في اقليم عشان يجعل انه من المستحيل تجميع الجسد وعمل تحنيط ليه. الرأي الثاني بيقول ان هو قتلها وحرق جثتها، وده رأي مش صحيح تماما لان الفراعنة عمرهم ما حرقوا حاجة. الرأي الثالث بيقول ان هي احتمالية ضعيفة جدا ان هي تكون ماتت ميتة طبيعية، واتباعها خافوا من انتقام تحتمس الثالث ودفنوها في مكان غير معلوم الى الان. ولكن غالب الرأي ان الرأي الاول هو الاقوى، لان حتشبسوت الى الان الحفريات شغالة كل سنة، لم يعثروا لها على جسد الى الان. بدأ بعد كده المهم لما استرد عرشه بدأ ينتقل من شخص حتشبسوت بكل بناءاتها. دخل على المعبد هنا طبعا بتاعها الرئيسي، وبقى يمحو كل اسماء والقاب وصور حتشبسوت تكون قدام الآلهة، يترك صورة الإله ويمحو صورة حتشبسوت واسمها ولقبها. الكشف هتلاقوه واضح جوه في الحوائط. الصف اللي فوق او الدور الثالث كل عمود كان عليه تمثال لحتشبسوت. دمر التماثيل دي كلها، والسبع الباقيين حاول ان هو يمحو معالم الوجه. بعد كده انشغل بحروبه وفتوحاته وترك المعبد. لما طبعا المعبد ترك نهائيا ما حدش عاد بيجي له تماما. المشكله الثانيه دي مشكله النزاع الاسري. النزاع الديني حصلت بعد القصه دي ب 250 سنه من احد احفاد تحتمس الثالث المدعو امنحتب الرابع، او المعروف تاريخيا باسم اخناتون. من اللحظه الاولى اللي تولى عرش البلاد رفض تعدد الالهه. الالهه المصريه كانت اكثر من 474 اله، 42 اقليم، كل اقليم له ثالوث معبود. الثالوث ده بيتالف من الاله والزوجه والابن، وهو اللي اشتقت منه كلمه الثالوث المقدس في العهد المسيحي. الى جانب هناك الهه للطبيعه، اله للسماء، اله للارض، اله للمحيطات، اله للبحار، اله للانهار، اله للصحراء، اله للحقول، اله للحدائق. كل حاجه ليها اله. هو رفض التعدد ده نهائيا ونادى بعباده اله واحد، ولكن لم يصل الى التوحيد الكامل. رمز للاله بتاعه بالقوه الكامنه في قرص الشمس، والرمز بتاعه كان قرص الشمس ومجموعه اشعه طالعه منه، وفي نهايتها كفوف حتى تهب للبشريه العطاء، او مفتاح الحياه حتى تهبهم نسمه الحياه. برضو انتقاما او اكمل انتقامه من حتشبسوت، ومحى كل صور الالهه لما دخل في صراع بقى مع كهنه امون وكان رافض عباده امون. محى كل صور الالهه الموجوده في المعبد، فاصبح المعبد يعني 90% منه ضايع خالص بفعل المشكلتين. لكن قصة المعبد الأصلية عرفت عن طريق أوراق البردي اللي عثر عليها في بعض المقابر من أتباعها، اللي بتوصف كل اللي حصل أو كل اللي قلته لحضراتكم ده. المسطح الأول أو الدور الأول زي ما شايفين ما فيهوش أي كتابات أو نقوش. ده كانت نقشة في قصة مسلتين جابتهم من الجبل المقدس في أسوان، وتم تنصيبهم في الكرنك. تم حملهم في السفن عن طريق في النيل عن طريق السفن، وتم تنصيبهم في الكرنك. الدور الثاني بقى اخر فتحه على ايدينا الشمال اللي هي فيها الظل دي نازل، ظل خفيف، اخر فتحه فيها بقايا من رحله بلاد بونت اللي هي الصومال. فيها مجموعه مناظر لحظه وصولهم للصومال واهالي الصومال بيستقبلوهم المناظر دي واقفه. برضو الدور الثاني واخر فتحه على اليمين بقى فيها بقايا من مقصورة الإله أنوبيس. الإله أنوبيس ده اللي هو شكل الثعلب، ده إله التحنيط. الثعلب إله التحنيط عند المصري القديم، هو المسؤول عن عملية التحنيط. ففي مناظر لحتشبسوت وهي
بتقدم له مائدة قرابين مكتملة، والمناظر دي متلونة وألوانها قاعدة، بس للأسف حتشبسوت ممحية تماما ومتروكة القرابين والإله أنوبيس متلونين زي ما هم. يعني لحد النهارده حتشبسوت شكلها مش واضح إلا من خلال التماثيل دي. الدور الثالث بقى كانت ناقشة في قصة الولادة الإلهية اللي روجها الكهنة، إن الإله آمون تزوج أو أخذ أمها إلى عالم السماوات وتزوج معها 3 مرات وأنجبها هي، وبشرها إن هي هتنجب بنت اسمها حتشبسوت. فالمعبد كله في حضن الجبل، الحجارة بتاعته مش من الجبل نفسه، حجارة الجبل رملية متفتتة، أما حجارة المعبد فهي رملية من النوع الصلب جاية من جبل تاني خلف وادي الملوك. المعبد بس في حضن الجبل، ما فيش أي حاجة في الجبل إلا حجرة في الدور الثالث، الحجرة داخل الجبل دي. حتشبسوت بقى لما حفرت مقبرتها في وادي الملوك حفرتها قصاد المعبد، ان احنا لو نزلنا ورا الجبل ده هننزل في وادي الملوك. فحبت تعمل ممر يوصل ما بين المعبد والمقبره، لكن بعد ما حفروا شويه لقوا ان الاحجار متفتته، احجار المعبد، فحبوا يحفروا من الناحيه الثانيه، قالوا صلبه شويه من ناحيه وادي الملوك، لكن لقوا ان المستوى بتاع الدير البحري اعلى من مستوى وادي الملوك، فبالتالي الممر هيجي تحت المعبد. فلغوا الفكره وخلوا الفتحه او الغرفه اللي فوق في الدور الثالث كقدس اقداس وضعت فيها بعض التماثيل الخاصه بحتشبسوت والاله امون اللي دمروا بفعل المشكلتين. بقي الجزء الاخير ان اي ملك او ملكه بيتولى عرش مصر له اسمين. الاسم الاول طبعا عن طريق ابوه وامه بيهبوه اللي بيديهوله لحظه ميلاده، والاسم الثاني بيديهوله كهنة آمون لحظة التتويج. الاسم الأصلي للملكة هو حتشبسو، ده اسمها حتشبسو، مفيش ته في الآخر، ومعناه مقدمة على النبيلات. أما اسمها لحظة التتويج فهو ماعت كرع. ماعت يعني حقيقة، كا يعني روح، ورع الإله رع يعني روح رع الحقيقية. اتفضلوا دلوقتي تستمتعوا بالتصوير.